السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. معاكم شيماء. هعمل معاكم النهاردة بإذن الله إن شاء الله مشروب حلو جدا. طبعا المشروب ده من المشروبات المهمة جدا وخصوصا في فصل الشتاء ومع انتشار بقى الانفلونزا وادوار البرد، فالمشروب ده قوي جدا، هيقوي معاكي المناعة وكمان حلو جدا للناس اللي بتكح بقى وعندها ادوار برد. مشروب بجد تحفة. قبل ما ندخل على الفيديو ونشوف الوصفة بتاعتنا ما تنسونيش بقى باللايك وشير الفيديو. طبعا الناس الداخلة جديد على القناة ما تنسيش الاشتراك وتفعيل الجرس عشان اي جديد كده بنزله يوصلك على طول. يلا مع بعض ندخل على الفيديو نشوف النهاردة وصفتنا ايه. شتاء يعني انفلونزا، يعني ادوار برد، يعني بيجيلنا من الهوا كده، يعني بنبقى نازلين عادي خالص وبنرجع بدور برد طبيعي، لان المناعة يعني معظم الناس مناعتها ضعيفة. فالنهاردة هنعمل مشروب قوي جدا وحلو جدا وبيرفع معاكي المناعة، يعني بيبتدي ان هو كده يخلي الجسم عنده مناعة اقوى عشان ما تاخدوش كل شوية ادوار برد. وكمان من المشروبات الحلوة جدا لو بالفعل كده عندك دور برد وفي كحة وفي التهاب رئوي لا قدر الله، في كل المشاكل دي، المشروب ده من المشروبات القوية جدا للعلاج ده. وهقول لكم طبعا التوقيت المناسب للمشروب ده. اول حاجة كده هنعمل المشروب مع بعض. طبعا كلنا عارفين الزعتر المجفف. في زعتر فريش بنستخدمه في المطبخ وفي كمان زعتر مجفف. الزعتر المجفف ده بيكون عند العطار موجود او ممكن تشتروه من اي هايبر. ببتدي هنا انزل بمعلقة كبيرة من الزعتر المجفف وبنزل عليه بمية مغلية وبقلبه كويس جدا بالشكل ده. وطبعا الخطوة دي مهمة جدا ان انا بغطيه علشان احتفظ بالفوائد بتاعته كلها، لان الزعتر من الحاجات الحلوة جدا وفوائده كتير. الزعتر المجفف تمام او الزعتر البري هو اسمه كده. الزعتر يا جماعة من الحاجات المفيدة جدا في أدوار البرد، وكمان حلو جدا للناس اللي عندها مشاكل في الجهاز التنفسي، لأنه طبعا من الحاجات أو بيلعب دور فعال في علاج التهاب الشعب الهوائية والتهاب الجهاز التنفسي العلوي، وكمان بيعالج نزلات البرد، وكمان بيعالج السعال، وكمان بيعالج التهاب الحلق، وكمان التهاب الحنجرة. من الحاجات الحلوة جدا يا جماعة الزعتر، فعشان كده انا حبيت النهاردة استخدمه في وصفتي. وطبعا مش بس كده، لا، الزعتر بيعمل على تقوية الجهاز المناعي، وكمان حلو جدا ان هو بيعمل على تخفيف التهابات المعدة الحادة، وكمان حلو جدا لانه بيعزز صحة الجهاز الهضمي، بيعمل على تقليل الجراثيم المعوية لانه بيحتوي على خصائص مضادة للميكروبات، وكمان حلو جدا لانه بيدعم وبيعزز قوة البكتيريا النافعة في الامعاء. كمان حلو جدا لانه بيعمل على خفض ضغط الدم المرتفع. ده من فوائد بقى شرب الزعتر. الزعتر من الحاجات الحلوة جدا بيعمل على خفض الكوليسترول السيء في الجسم. كمان حلو جدا، يعني بصوا بقى ان هو من الحاجات اللي اي حد عنده مشاكل في الجهاز التنفسي بجد عليه وعلى المشروب ده. طيب برضو من الحاجات الحلوة في الزعتر ان هو بيعمل على التخلص من رائحة الفم الكريهة، لانه هو يعتبر من الاعشاب العطرية، تمام، زي زهرة البابونج كده. الزعتر زي ما قلت ليه فوائد حلوة جدا المفروض نهتم بيه، وخصوصا في البرد بقى وفصل الشتاء. انا كده خلاص، أنا شايفين طبعا هو بقى البخار ده اللي انا ببقى محتاجاه معايا في المشروب، تمام، لان دي الفايدة كلها بتاعه المشروب. علشان كده مهم جدا ان انا اسيبه متغطي 5 دقايق او 10 دقايق على حسب راحتك. انا رجعت وقلبته تاني، تمام. طيب انا في التحلية مش هستخدم السكر، اوكي. هبتدي دلوقتي كده
نقدمه للشرب، لان هو مش هينفع يتشرب بالطريقه دي. فانا ببتدي اجيب الكوبايه اللي انا هقدم فيها الزعتر، وببتدي اجيب فيها المصفى، وببتدي انزل بالزعتر بالشكل ده. تمام. طيب التحليه بتاعته بقى هتكون العسل الابيض، وكمان العسل الابيض هنا انا محتاجه بقى الفوائد بتاعته مع ادوار البرد. بنزل هنا بمعلقه من العسل الابيض، او على حسب الرغبه ممكن تنزلي بنص معلقه لو مش بتحبي الحاجات تبقى زياده شويه. حلو. تمام. بس فانا ضفت هنا بقى معلقه من العسل الابيض، بيقوي لي بقى المشروب بتاعي. تمام. علشان نقوي جهاز المناعه بتاعتنا، وكده المشروب جاهز معايا على التقديم. طيب انا يستحسن بقى ايه الوقت المناسب اللي انا ابتدي اخد فيه المشروب؟ افضل توقيت مناسب للمشروب، افضل توقيت للمشروب وهو الصبح. المفروض يتشرب على الريق. ليه؟ علشان تاخدي الفايدة بتاعته مظبوط. يتشرب على الريق، اولا هيساهم بشكل فعال على القضاء على دور البرد، وكمان حلو جدا يعني زي ما بنقول كده حاجة تفتح الصدر معانا لو احنا صدرنا مكتوم، او في كحة، او مش قادر اخد نفسي كويس. عليكم وعلى الزعتر، مشروب قوي جدا بجد. طيب ده افضل توقيت. احنا هناخده مرة واحدة بس؟ لا طبعا مش مرة واحدة. لو بالفعل عندك دور برد وعندك مشاكل في الجهاز التنفسي، بتحسوا بضيق تنفس او في كحة، يبقى مشروب الزعتر يتشرب 3 مرات في اليوم. بس اول مرة يفضل يعني الصبح على الريق. تمام. بس وبعد كده تاني مرة ده على حسب الرغبة، وتالت مرة على حسب الرغبة. بس يفضل اخر مرة او تالت مرة قبل النوم مباشرة، لان اي حد عنده سعال او ضيق تنفس بيزيد اكتر بالليل. يعني بالليل بتلاقي الموضوع بيزيد اكتر، فاحنا بنبقى عايزين حاجة كده تهدي ده. فعليكم بقى وعلى مشروب الزعتر، من المشروبات القوية جدا لده بجد. هيخفف معاكم يعني آلام البرد، وهيقوي المناعة، جهاز المناعي. طيب الزعتر مين اللي ينفع يشربه؟ اي حد ممكن يشربه، بس مش للرضع. تمام. الاطفال عادي، يعني في سن 5 سنين 6 سنين عادي يشربوا كوباية في اليوم، مفيش اي مشاكل. بالعكس هيقوي الجهاز المناعي، وكمان هيفتح معاهم الصدر. تمام. اي حد برضو مريض ضغط، حلو جدا للناس اللي عندها ضغط مرتفع، لانه بينزل الضغط. تمام. طب ضغطي واطي، نشربه مرة واحدة في اليوم. مريض سكر، حلو جدا للزعتر، مفيش منه اي مشاكل. تمام. يبقى اي حد ممكن يشرب الزعتر. لو حامل برضو مفيش اي مشاكل انها تشرب الزعتر. لو مرضعة برضو تشرب الزعتر. يعني الزعتر من الحاجات اللي يعني او من المشروبات اللي ملهاش اي علاقة باي مشاكل. تمام. دي كان الوصفة بتاعتنا النهاردة لأدوار البرد، لعلاج الكحة، لضيق التنفس، للربو لا قدر الله، يعني لعلاج السعال، وكمان حلو جدا لتقوية الجهاز المناعي. لو عندكم اي استفسار عن وصفتي النهاردة اكتبوها تحت في كومنت، وبإذن الله ان شاء الله هرد عليكم. ولو محتاجين اي وصفة تانية لأي حاجة اكتبوها لي، وبإذن الله ان شاء الله هنعملها مع بعض. برحب بكل الناس الجديدة معايا على القناة، وكمان برحب بكل الناس اللي متابعيني من زمن. بحبكم في الله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.